اهلا. تحكيش يا بنتي. عسلامة. Ça va؟ Très bien. C'est un peu stressant الحقيقة نحكي مع inconnu. أنا je suis cyclothymique، ما نعرفش كنت تعرف معناها. Cyclo؟ Cyclothymique. لا، ما نعرفش. نهار نخرج نحب برشا صحابي درا شنو، je suis très sociable. ساعات je suis quelqu'un de très هكا casanier، نحب نقعد في الدار ومع قطوستي كهو زاد. تعال نشوف يديك. عمل هكا هكا هكا، خلينا نشوفهم. باهي. يدك باهي. اليدين مهمين. C'est très important اليدين. معروفة الفاز.